السلام عليكم، اجيو معايا نصايبوا اتاي على حق وطريق. واحد البريريد ديال اتاي اللي ذاقو عندك هيقول لك اش درتي في هذا اتاي، زيديني شي كويس، يبقى يقول لك زيديني زيديني تيخوى البراد. المهم بواحد الاضافة اللي كتجيب اتاي بنين. وغير بالنسبة للبنات المبتدئات، واحد المتتبعات ديالي طلبات مني الطريقة ديال اتاي، يعني اني حطيتها لك حبيبتي. ومرحبا بكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على التشجيع، الله يحفظكم. درت واحد الحريشه جات بنينه وساهله لضياف الغفلة، ال goûter ديال الفطور، ساهله بالزربه في الفران، تتجي رائعة وساهله مهله. انا ديما تنحط لكم داكشي الساهل معاه، الا بغيتوني نبارطاجيها معكم من الاول حتى الاخر قولوها ليا. المهم خليك معايا حتى الاخر تشوفي كي جات محمرة بلا عذاب، بلا ما كتحرقي ديك مع المقله وداكشي. المهم الزوينات ديالي، قبل اختي ما ندخل نصايب كاسكروط ضربتها بواحد الدويشه بواحد ال scrub واعر بالجهد كيحمق، عمرني صورته معكم، غادي نحطو لكم. عرفتي راه تيخلي لكم لحمكم زبدة، ما فيهش داك جلد الوزه وداكشي، راه ال scrub راه مهم للجسم. صافي درت بارفان، درت هاد العكر هذا غير باش نحفزك تنتي تنوضي، ما تقوليش ليا ما عنديش باش نتهلا في راسي وراجلي ما تيديهاش فيا وما تيقولش ليا وما تيعطينيش شوفي الا كنتي تفكري بحال هكاك عرفي راسك راه هي تكذبي على راسك، ما عمرك غادي تزيدي لقدام. شوفي بتهلاي في راسك، راه كاين bain douche ب10 دراهم، كاينين العكوره ب5 دراهم، كاينين بيجامات في البالي هي 10 دراهم، كاين بيجامات حوايج بلديين في الجوطيه، كاين عطا الله باش تهلاي في راسك. وزيدوا ما تهليتش في راسك بداك الشيء اللي عندك في دارك، عمرك ما تهلاي في راسك بشي حاجة ما عندكش، ديري هادي في بالك. وداك اللي تقولي لعقلك هو اللي تيتيقو. بقيتي كديري راسك الدراما وكتقولي انا ما عنديش الزهر وانا والناس فايتيني، تتبقاي ديما الناس فايتينك، واخا حتى حد ما فايت حد، كل واحد ربي ما تيخلق الانسان حتى تيخلق ليه رزقه. ونوضي تقعدي تهلاي في ديك الحالة، ياك البارح قلت لك دوشي وديري العكر وديري الريحة وانا سبقتك. المهم الزوينات ديالي، هانتوما خديت البراد درت فيه معلقه كبيرة ديال السبوله وواحد شوية ديال اتاي، عندي داك اتاي شعره وتقدروا ديروا اي اتاي عندكم. صافي والماء طايب، ديري اختي اتاي في المقرا، الماء في المقراج، انا درتوها في الكاسرونه. صافي يكون طايب الماء وضروري تشلي اتاي، انا ديما تنشلل الاتاي ديالي باش كتحيد منو الغبرة، راه تيكون عريان، راه ماشي يجيو يديروه لك في سميتو، راه ما تيديروه في الباكيات حتى تيكون حتى تينشف في الغبرة، فهمتي؟ تيدوزو عليه شحال من حاجة. المهم اختي انا فيا قاعدة، اي حاجة كنغسلها واي حاجة كنشللها. صافي كندير ولبست بعدا التكشيطه، كاع ما قلت لي اختي بالصحة لبست التكشيطه. اييه اختي لبست التكشيطه، عطاتها ليا ماما تنشم فيها ريحتها، عطاتها ليا في العيد، هرفت عليها قلت لها عطيها ليا، جات معايا زوينة. مرة مرة اختي كنلبسها. واحد المرة كنت خارجه وشريت واحد القفطان من الجوطيه ب20 درهم، جوهره في الابيض، اقسم بالله الا ب20 درهم، اللي شافو عندي ما تيقولش راه شريتو قديم. اللي بيتهلا في راسو تيبغي راسو راه تيدير المستحيل باش يتهلا في راسو، تيجلب ليه الطاقة ديال الطاقة الايجابية، الطاقة الزوينه. راه داكشي اللي تتقولي لعقلك انت راه كيتيقو. بقيتي كتقولي انا مسكينه، انا ما عنديش، انا ما عندي زهر، كلشي تيجي ضدك. كنتي متفائلة وما كتخبيش نعمه سيد ربي عليك، راه ربي ما عمرك ما تتخصي، تتجلبي لك الطاقة الطارئة. المهم هادشي اللي كاين. من بعد ما شللت اتي المرة الاولى والثانية، كتعمروا عليه الماء مزيان على حساب البراد قداش، وكديروه يتشحر على عافية مهيله. خليه اختي يتشحر ويعاود، ماشي غير تشوفيه طبخ شوية تحيديه يبقى اتي خضر. نقصي البوطه وخليه يتشحر واحد 3 دقائق صافي. وانا اختي راه كنبارطاجي معكم من قلبي، واخا كاين واحد القوم وحق الله العظيم، واخا ما عطاش تقول واخا ما عطاش دير، ضروري يجي يخلي لك ديك الطاقة السلبية ديالو في التعاليق. واحد خيتي كتخلي لي التعاليق كل مرة كدير شي compte كيسحب راسها ما عارفاهاش، واخا ديري ام والد راه عارفاك انت شكون، غير بردي على قلبك حبيبه. تما الا كان التعليق تيخليك ترتاحي كتبي، راه مزيانه ليا انا تكتبي ليا، ومزيانه ليا ديري ليا التعاليق، ومزيانه ليا تشوفي ليا الفيديو. انا بعدا ما تنحقد على حتى شي مراة، وكنبغي اي مراة تكون قويه، وما عمرني ما تنحمل نشوف شي مراة مجرتله ولا ما مقاداش ولا ما زويناش. كيعجبني نشوف المراة قويه، انا هكاك دايرة. ولا قالت لك انا هضرتي ثقيلة على القلب، انا فيا العياقه، انا ما فياش العياقه وانت عارفاني مزيان، راه انت عارفاني مزيان وانا عارفاك عارفاني. من الاخر انا الناس اللي قراب ليا عارفيني ما فياش العياقه وما فياش السم، اللي مسموم الله لا عطاك حاجته. انا حاجتي ما دياليش، وقلبي بيض وتنبي الخير اللي تنعرفو واللي ما تنعرفوش، والناس اللي عارفيني ومعاشريني راه عارفين زايره كي دايرة. المهم الزوينات ديالي، انا اصلا ما بقيتش بغيت نجاوب حتى شي وحده. انا غير بغيت نقول انا عارفاك، ولا كان تيريحك تخلي لي دوك ليموجيات وداك التعليق ديالك اللي تيجيبوا لي الضحك، خذي راحتك. المهم اهم حاجة منين ديروا السكر في البراد من بعد ما تيتشحر، شقلبوا داك اتاي مزيان، راجعوه حتى تيولي حلو، يحلى اتاي، عاد ديروا فيه الشيبة. راه درت عليها الماء طايب، ولا ديروا شوية من اتاي باش تتسلق ديك الشيبة. الا درتوها غير هكاك بلا ما تتغسل كتجي مرة، كتمرر لكم اتاي وما تيجيش بنين. صافي هانتوما راه كنراجع في داك اتاي هكا حتى تيذوب ليا السكر. المهم السكر على حسب الذوق. صافي من بعد ما تسلقات ليا ديك الشيبة في داك الماء طايب، صفيتها ودرتها في البراد. بغيت ديروا النعناع ديروه، بغيت ديروا الزعتر ولا اللويزه ولا اي حاجة كتعجبكم اخرى من غير الشيبة ديروها. صافي والاضافة اللي تنضيف الاتاي وتيجي بنين، vraiment تيجي بنين، هي واحد القبيصه ديال المليحه، غير قبيصه صغيرة، شفتوا قداش بحال كي ديري في الكيكه، كيجي اتاي بنين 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 وساهل. صافي الزوينات ديالي، راه كتخليو الاتاي ديالكم ملي كديروا فيه الشيبة ولا النعناع، تخليوه تيطلق ديك الشيبة ولا النعناع ولا اللويزه وصافي وكتقدموا. راه جاني الضحك حيت اتاي ساهل، فهمتوا؟ المهم الزوينات ديالي راه ضروري، راه شوفوا راه ماشي كلشي تيعرف، راه كاينه شي حاجة اللي كنديروها يوميا وكاين شي حد ما تيعرفهاش حيت باقي ما وصلش وقيته باش يعرفها، فهمتوا؟ المهم اتاي تيجي cinq cinq، انا راه كنشقلب فيه باش كيذوب داك السكر وكيجي بنين وزوين وساهل ماهل، واي حاجة قدمتيها معاه، مسمنات، سفوف، اي حاجة حطيتيها معاه راه ما تيبقاش، والله ما تيبقى. لا درتي فيه ديك القبيصات الملحة كتعطيه واحد البنه خطيرة بحال ما عرفتش دايرين فيه. صافي انا راه كندوق معكم هنايا، جا cinq cinq يا البنات. ايوا بارطاجيو لي القناة بنات الزوينين اللي تيبغيوني، مرحبا بكم وستلاف مرحبا. والناس الحقوده اللي تتكرهك بدون سبب، مزيانه فيكم اختي، تفرجوا موتوا بالسم، مزيانه فيكم، تنفقسكم بدون مجهود، اقسم بالله. انا الهدف ديالي هو تنبارطاجي معكم من قلبي. حيدو حيدو ظهيره جاية وفاقسه العدو، حيدو حيدو ظهيره دايزه وفاقسه العدو، حيدو حيدو. ايوا صافي عطاني الزوج كريم 50 درهم لحتى في الحصاله. شوفوا راه كنوفر، كنعجن الخبز، كندير اي حاجة بالدار باش كنوفرها، راه ماشي كنوض وكنلقاها ساهله وكنرميها. الا ما كانش عندك هدف والله لا درتي شي حاجة وما كنتيش حادقه. كوني حادقه، حيدي عليا داك تيقول لك الحداقه مضرة، لا اختي الحداقه مهمة. صافي الزوينات ديالي، والله القسم انا كنبارطاجي معكم باش نحفزكم، ما فياش العياقه. داك اللقب اختي تابعني في حياتي كاملة، ما فهمتش علاش. المهم هي ديال الحريشه ديالي جات بنينه ومرمله. ايوا صافي حتى جا الزوج كريم جاب معاه petit pain chocolat وشنيك وسميتو، ودرنا كاسكروت بداك البريديت ديال اتاي، جا cinq cinq. موح عليكم، نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا ب like.